اهلا بيكم معايا في وصفه جديده من مطبخ وي. كل سنه وانتم طيبين وعيد سعيد ان شاء الله عليكم. احنا النهارده هنعمل مع بعض كحك العيد، هنعمله بطريقه جدتي وبطريقه مامتي ربنا يبارك فيها، بالطريقه القديمه. مش هستخدم طرق جديده، بعتبر ان الكحك من الاصناف التقليديه اللي ما ينفعش نعمل فيها بطريقه جديده، فبالتالي انا هستخدم الطريقه القديمه اللي كل اجدادنا كانوا بيعملوا بيها الكحك بتاعنا، وكان بيطلع احلى كحك وانعم والذ كحك كمان. المقادير معايا: لكل كيلو دقيق، انا معايا دلوقتي كيلو دقيق، معايا نص كيلو سمنه وعليهم كمان معلقتين فوق النص كيلو. زي ما انتم شايفين انا الكوبايه دي بتعمل معايا ربع كيلو، انا عبيت الكوبايتين وكمان زودت معلقه فوق كل كوبايه. معايا معلقتين سمسم، 3/4 كوبايه حليب، معلقه سكر، معلقه ريحه الكحك، معلقه بيكنج باودر، لا نص معلقه بيكنج باودر، ورشه ملح. كده خلاص المقادير بتاعتنا. وكيس الخميره هناخده بالكامل، انا بحب دايما الخميره بتاعتي تكون حلوه وعاليه. اول حاجه طبعا انا هعملها ان انا هبدا اسخن. قبل طبعا ما اسخن السمنه هنحط الخميره والسكر في الحليب. بسم الله. عايزه الخميره بتاعتي تبدا تتفاعل، وكمان هضيف السكر علشان السكر بينشط الخميرة بتاعتنا. وهضيف كل المكونات الجافة للدقيق بتاعي، يعني هضيف الملح وهضيف البيكنج باودر وهضيف معلقة ريحة الكحك وهضيف السمسم. هقلب المقادير دي كلها مع بعضها كويس جدا زي ما احنا شايفين. حابين تزودوا كمية السمسم مفيش مشكلة، ده حاجة ترجع لكم حسب رغبتكم. حابين تشيلوا السمسم خالص لو ما بتحبوش السمسم بردك مفيش مشكلة. دلوقتي انا محتاجة اسخن السمنة بتاعتي. طبعا اللي هيعمل كيلو واحد بس انا حبيت اعمل بالطريقة التقليدية دي، اللي هيعمل كيلو واحد بس مش محتاج على فكرة يسخن السمنة زي ما انا هسخنها. المقصود من الخطوة بتاعة تسخين السمنة ان اللي هيعمل اي كمية للكحك لو هتقعد معاه، طبعا الكحك انتوا عارفين انه كان بيقعد معانا مدد كبيرة جدا، وكانوا بيعملوا كميات كبيرة يعني مش اقل من 5 كيلو دقيق لكل بيت، فبالتالي او لكل صنف كمان مش بس الكحك، يعني كانوا بيعملوا المنين او القراقيش 5 كيلو، وكانوا بيعملوا الكحك 5 كيلو، وكمان البسكوت والبيتي فور والغريبة. فبالتالي كانوا بيسخنوا السمنة او بيقدحوا السمنة زي ما بيقولوا هما، علشان خاطر السمنة لما بتسخن ويغيب الكحك معانا مدة طويلة اكتر من شهر ما كانش بيجراله حاجة وما كانش بيعطل. فبالتالي انا قلت لكم الطريقة اللي هتخليكم لو هتعملوا اكتر من كيلو الكحك بتاعكم يفضل سليم، حتى لو هيقعد سنة كاملة مش هيجراله حاجة. طبعا بس يكون في طريقة حفظ كويسة، ان احنا نحطه في مكان ما يكونش فيه نسبة رطوبة عالية. هروح اسخن السمنه وهرجع لكم. رجعت لكم تاني وكده انا سخنت السمنه بتاعتي جدا. وعايزه معلومه بردك اضيفها للحلقه النهارده: اللي مش عاوز يستخدم السمنه ممكن نستخدم الزبده، ممكن نعمل بالزبده بس على البارد، مش مشكله ان احنا نسخنها، يا دوب بس نسيح الزبده بتاعتنا. بس هتكون كميه الزبده يعني بالنسبه للكحك اللي بالسمنه بيكون كيلو دقيق عليه 500 جرام من السمنه، ومعاهم كمان معلقه او معلقتين زياده ده فوق الوش. ده عامه دي المقادير الخاصه بتاعتي انا، هما كل الناس بيقولوا ان هو كيلو دقيق عليه نص كيلو سمنه، بس طبعا انا بحس ان المعلقه او المعلقتين الزياده دول بينعموا لي الكحك اكتر وبيكون يعني طعمه ألذ. لكن لو هنستخدم الزبده هستخدم 600 جرام مش 500 جرام سمنه، هستخدم 600 جرام من الزبده، وبستخدمها وبعملها على البارد، يا دوب بس بسيح الزبده بتاعتي وبشتغل بيها عادي مفيش مشكله. بسم الله الرحمن الرحيم. زي ما انتم شايفين السمنه بتاعتي سخنه جدا بتفور في الدقيق. من ضمن عوامل نجاح الكحك بتاعنا كمية السمنة تكون مظبوطة، وكمية السائل اللي هي الحليب او المية لو مش حابين تسقوا حليب يكون بردك مظبوط. انا شايفة ان 3/4 كوباية حليب او مية يكون تمام جدا، مش هحتاج اكتر منها بإذن الله. بعد كده ببدأ اقلب الدقيق بتاعي كويس جدا
في السمنة، ودي المرحلة الوحيدة اللي مسموح لنا في الكحك او في القراقيش ان احنا نعجن فيها الدقيق مع السمنة او نعجن فيها في المرحلة دي، عشان بعد كده لما هنيجي نضيف المادة السائلة المية مش هنقلب كتير، يا دوب بس هنلم الحليب اللي موجود في الخليط بتاعنا. انا بس عايزة ابرد وبعد كده هبدأ ادس بايدي، لان دي خطوة مهمة جدا بالنسبة للكحك والقراقيش. هو لسه سخن طبعا، هحاول اقلب بس بالمعلقة لغاية ما يبرد معايا. ندس كويس، لازم ندس كويس السمنة مع الدقيق مع ريحة الكحك والسمسم والملح والبيكنج باودر. احنا حطينا رشة ملح، حطينا معلقة ريحة الكحك، يعني معلقة زي دي ممسوحة، حطيت معلقتين سمسم كويسين، حطيت نص معلقة بيكنج باودر، بعد كده هبدأ اجيب الكحك بتاعي وادسه بالشكل دوت. لازم ادعكه كويس هو لسه سخن كمان. بسم الله. انا بس عايزاه يهدى شويه، هسيبه بس يهدى شويه وبعد كده هرجع لكم. رجعت لكم تاني وهو الكحك بتاعنا لسه دافي، بس برضه لسه لازم نقلب على طول باستمرار. هشتغل شويه بالمعلقه لغايه ما يبدا يهدى. وطبعا مش هضيف الحليب دلوقتي بالخميره على الكحك، لان ما ينفعش اضيف حاجه على اضيف الخميره على حاجه تكون سخنه جدا. لازم الخميره تكون بدرجه حراره الغرفه او يا دوب بس دافيه شويه صغيرين، عشان لو ضفتها لحاجه سخنه جدا الخميره بتاعتي هتموت ومش هتعلي الكحك معايا وهيبقى معجن ومش لطيف. بفضل طبعا ادس كويس جدا. الكحك بتاعي زي ما احنا شايفين بستخدم الدقيق السايب، هو بيكون لكافة الاغراض، او انتوا تجيبوا الدقيق اللي هو لكافة الاغراض المعجنات، بس لازم نجيب نوعية كويسة من الدقيق بالذات في الكحك والقراقيش والحلويات الخاصة بالعيد. كل سنة وانتوا طيبين. ندس الكحك كويس، وزي ما اتفقنا دي المرحلة الوحيدة اللي انا بقلب فيها الكحك كويس وبعجنه كويس جدا، لان لما باجي احط الحليب عشان ما يطلعش الكحك مني قاسي ما نعجنش الكحك يا دوب يا جماعة، بس الم الحليب اللي بضيفه ما بعجنش، عشان تطلع الكحكايه معايا حلوة وهايشة وناعمة وجميلة. هي المرحلة دي بس اللي بتاخد مننا دلك كويس للعجين زي ما احنا شايفين، وزي ما انتم شايفين كمان كمية السمنة واضح ان هي كافية كويس جدا ومظبوطة، وده اهم حاجة في ان الكحك بتاعك يطلع ناعم وكويس. ومن عوامل نجاح الكحك برضك ما تزوديش المادة السائلة، ما تزوديش الحليب او المية، سواء هتسقي بحليب او مية، بس طبعا انا بفضل اسقي بالحليب، لكن طبعا في ناس بتعمله صيامي او ممكن يعملوه بالزبدة النباتي وممكن يعملوه بالزيت او بيضيفوا الاتنين مع بعض وبيسقوه بالمية. بس الطريقة البلدي بتاعتنا واللي احنا عارفينها من امهاتنا ومن جدودنا هي الطريقة اللي انا بشتغل بيها النهاردة، مفيش فيها اي تجديد ولا ابتكار، الا اذا استخدمنا الزبدة مش السمنة.
طبعا انا هفضل اقلب لغايه ما الخليط يندمج معايا كويس جدا والسمنه بتاعتي تبدا تهدى. هي خلاص بدات تهدى. هحاول ان انا اشتغل بايدي بسم الله. لسه سخنه بردك، والسخونه دي على فكره هي اللي بتخلي الكحك بتاعنا يقعد معانا مدد اطول وما يبص وما يصوفش معاكي. يعني انت لو من النوع اللي بتعملي كميات للكحك، الكحك مش هيبوظ بالطريقه دي طالما سخنا السمنه بتاعته. وحتى لو عامله كميه صغيره وعندك مثلا انت مش بتاكلي كتير منه او الولاد ما بياكلوش كتير منه، هو قاعد عندك فتره، بردك الحاجه اللي احنا عاملينها ما تبص ونخسرها، حرام. طبعا انا هفضل ادعك بالطريقه دي لغايه ما السمنه بتاعتي تبدا تهدى وتبرد شويه، وبعد كده هنضيف اللبن مع بعض. هقلب شويه وهرجع كده. رجعت لكم تاني وخلاص انا بسيت الكحك بتاعي وايدي خلاص قادره تتحمل درجه حرارته زي ما احنا شايفين الشكل ده. وزي ما اتفقنا هي دي المرحله بس اللي احنا بندلك فيها او بنعجن فيها الكحك بتاعنا. لازم ندسه كويس جدا، خطوه مهمه جدا، ما تزهقيش وما تتعبيش وما تمليش. طبعا المفروض ان انا بمسكه ما بين ايديا وادعكه، بس انا مش متحكمه بس عشان الكاميرا. بالشكل دوت خلاص ابدا اضيف الحليب والخميره بتاعتي. زي ما انتم شايفين الخميره خلاص ما شاء الله عليها، بسم الله. وطالما ايدي متحمله درجه الحراره بتاعه العجين، يبقى كمان الخميره باذن الله هتتحمل نفس درجه الحراره. فوض بس شويه من اللبن اشوف العجينه بتاعتي هتاخدهم ولا لا. زي ما اتفقنا بنلم بس العجين بتاعنا، ما بعجنش، بلم الحليب مع العجينة بتاعتي بسم الله. زي ما احنا شايفين هيبدأ العجين بتاعي يلم، ما بعجنش زي ما انتوا شايفين، بس بلم بايديا الحليب مع الكحك. باخد طبعا كل اللي في الجوانب بتاعتي بلمه بالعجين. لسه ممكن ياخد معايا حليب. وزي ما اتفقنا قبل كده في اكتر المعجنات اللي عملناها مع بعض، زي ما انتم شايفين الحليب بمضيفوش مره واحده، اشوف عجينتي هتقبله ولا مش هتقبله، هتحتاجه كله ولا مش هتحتاجه كله.
ما بعجنش زي ما احنا شايفين، بس بلم. عايزه العجينه بتاعتي تنضف الطبق وتكون مظبوطه. هتاخد مننا كده ان شاء الله 3/4 كوبايه حليب زي ما حددنا المقدار بتاعنا بالشكل دوت. يبقى مقدارنا خلاص اتظبط معانا واحده واحده، بس بلم ما بعجنش بس يعني باطراف ايديا زي ما انتم شايفين. بلم الحليب مع العجين بتاعي لغايه ما اظبط عجينتي. متعجنوش كتير في الكحك عشان ما يطلعش ناشف. اكرر المعلومه اكتر من مره. باطراف صوابعنا بس، وبنضف ايديا زي ما انتم شايفين. خلاص الكحك بتاعي بينضف الطبق، وكمان اخد كل البقايا الموجوده على ايديا الاتنين. اتاكد بس ان كل الحليب اللي انا ضفته خلاص اتلم، يعني مش في حته وحته، لا. في ناس بتضيف كوبايه حليب كامله، بس انا بحس ان هي بتنشف الكحك بتاعي. ناخد عينه من الكحك، بسم الله. زي ما احنا شايفين، طالما خلاص احنا عملناها كده ما شققتش من الجوانب وبقت حلوه زي ما انتم شايفين، يبقى العجينه بتاعتنا عجينه ناجحه وخلاص، مش محتاجه مننا ولا حليب ولا اي حاجه تانية. سمنتها مظبوطه، حليبها مظبوط، كل المكونات اللي جواها الحمد لله كانت مظبوطه وبمقدار محدد زي ما احنا شايفين. ممكن زي ما تحبوا، انا هسيبها بس تخمر شويه كمان، وبعد كده هرجع لكم. يعني هسيبها تخمر وتعلى، وبعد كده هرجع لكم نشكلها مع بعض. لو حابين ان انتوا تشكلوها كده على طول وتحطوها في الصاج وتسيبوها تخمر في الصاجات بتاعتها، مفيش مشكله. كده وكده واحد، اللي يريحكم ممكن تعملوا. هسيبها بس شويه تخمر وبعد كده هرجع لكم. رجعت لكم تاني، وزي ما انتم شايفين ما شاء الله الكحك بتاعنا خلاص احتمر وعلي ازاي بالشكل دوت. في المرحله دي خلاص انا هبدا بس اشكل الكحك بتاعي. طبعا بلم العجين على بعضه عشان اقدر اشكله. بجيب المناقيش بتاعتي، طبعا في كذا نوع وكذا شكل من المناقيش دي، اللي هي القوالب اللي احنا بنحط فيها العجينه. يعني بجيب العجينه بتاعتي بدورها كويس، بنزلها في القالب بتاعي بكل سهوله زي ما احنا شايفين بالشكل دوت. بعد كده بدوس على القالب، بتنزل لي الكحكايه منقوشه بشكلها بشكل طبيعي. ده لو هنعمل القوالب، وطبعا في اشكال طبعا كتير من القوالب، يعني في اكتر من شكل، الشكل اللي انتوا تختاروه. بس انا ما بستخدمش القوالب بصراحه. انا يا اما بستخدم المناقيش دي، المناقيش بتاعتي. وعلى فكره الحاجات دي انا ما بشتريهاش كل سنه، انا الحاجات دي عندي بقى لها اكتر من 10 سنين، بحافظ على ادواتي كويس جدا، بستخدمها في الموسم بتاعها. واكتر حاجه انا بستخدمها هي البصامه دي، هي بصراحه اكتر حاجه او الحاجه الوحيده اللي انا بستخدمها للكحك. لكن طبعا انا حابه قدامكم نعمل اكتر من شكل تشوفوا بننقش ازاي الكحك. بسم الله. بدور الكحكه بتاعتي حسب طبعا المقاس اللي انتوا عايزينه. انا طبعا بحب الكحك الصغير، ما بحبش الكبير. وبجيب المنقاش بتاعي وببدا انقش. يعني انا بمسك الكحكه بتاعتي والمنقاش زي ما احنا شايفين، ببدا ابصم، امسك قطعه من الكحكه واضغط عليها بالشكل ده كده، وبلف حوالين الكحكه كلها، وباجي في النص وبعمل الشكل دوت. بيكون ده شكل.
تاني نعمل شكل كمان. وزي ما انتم شايفين ما شاء الله العجينة بتاعتنا شكلها ايه ومظبوطة قد ايه، ولا بتشقق ولا سايحة ولا فيها اي حاجة، مظبوطة وتمام التمام. لازم نعمل الشكل التقليدي، مش لازم دايما يكون مدور. ممكن نعمل شكل ورقة الشجرة دي بالشكل دوت. ده شكل تاني، وممكن نعمل شكل تالت او شكل رابع. الكحك ليه اشكال كتيرة. بدوس في النص بالشكل دوت، بعمل فتحة او دايرة، وبعد كده بتني ماشية حوالين الدايرة دي بالشكل ده. ده كمان شكل. وطبعا انا مش بعمل كل واحدة فيهم حجم، لا، لازم لما هكون هشكل حاجة لازم تكون كلها حجم واحد زي بعضها. وده كمان شكل، ان انا بعمل شكل الوردة بالشكل ده زي ما احنا شايفين. معانا اكتر من شكل، بس في النهاية عشان اكون واضحة وصريحة معاكم ما بشتغلش غير بالبصمة. انا بس حبيت اوريكم احنا بنستخدم القوالب بتاعتنا ازاي وبنشتغل بيها ازاي. لكن هوريكم دلوقتي بقى انا بعمل ايه. يعني انا باخد كور متساوية الحجم، وهوريكم دلوقتي حجم الكورة بتاعتي بيكون قد ايه. بحب الكحكاية بس تكون يدوب قطمة او قطمتين، ما تكونش اكتر من كده. دي بتكون حجم الكحكاية بتاعتي، لكن طبعا انا ما بططهاش لان البصامة بتاعتي هي اللي هتبططها لي. وممكن كمان ازودها شوية صغنطتين. وبدورها طبعا، بدور كل الكمية بتاعتي زي ما انتم شايفين كده، بحطها وباجي بالبصامة بضغط عليها شوية صغيرين وبرفعها. بيكون ده شكلها. انا بس عايزة اوريكم ده بيكون شكلها زي ما احنا شايفين. مش عارفة بس اجي اي اتجاه. ده شكلها اهو، بيكون ده شكل البصامة، ودي زي ما بتتباع في المحلات. ده بيكون اشيك والذ واسهل شكل ممكن نعمل بيه الكحك بتاعنا. طبعا هعمل كور في كل الصاج وهرجع. رجعت لكم تاني وكده خلاص انا اكون دورت او كورت كل كمية الكحك اللي معايا. هنبدأ نمسك البصامة بتاعتنا زي ما اتفقنا، وهضغط على كل واحدة فيهم بالشكل دوت، مش جامد قوي، بالراحة علشان تاخد شكل التشكيل بتاعها زي ما احنا شايفين بالشكل دوت. وطبعا علشان ما زعلكوش برضك نخلي جزء من الكحك بتاعنا منقوش. ننقش شوية ونعمل شوية بالبصامة. بس هي الحاجة الوحيدة بصراحة اللي انا ما بستخدمهاش، يعني دي النقشة بتاعتنا اللي كنا بنعملها دايما زمان المتعارف عليها، انا بستخدمش بس هي القوالب الملونة لان حجمها كبير وانا ما بحبش حجم الكحكة الكبير. بالشكل ده. طبعا هسيب الكحك بتاعي يرتاح تاني شوية، مش هدخله الفرن دلوقتي، هسيبه كمان نص ساعة وبعد كده هحمل الفرن بتاعتي. قبل ما ادخل الكحك بربع ساعة، وهدخل الكحك بتاعي على درجة حرارة 180 في الرف الوسطاني، تاخد لون من تحت ذهبي حلو وياخد لون حلو من فوق.
وزي ما شفنا الكحك بتاعنا ما طردش السمنة بتاعته لما اختمر. في ناس كتير يقول لا احنا هننقش الكحك وهو لسه معجون عشان ما يطردش السمنة بتاعته. هو ولا طرد السمنة ولا حاجة، طالما مقاديرك مظبوطة يبقى الكحك بتاعك هيطلع مظبوط ما فيهوش اي اختلاف ولا مشاكل. وزي ما انتم شايفين الكحكة هي اساسا من شكلها كده باينة ان هي ناعمة وحلوة ومقاديرها مظبوط. طبعا مش هطول عليكم، هكمل نقش الكحك بتاعي. وزي ما اتفقنا هسيبه كمان نص ساعة يعلى شوية مطرح ما انا طبعا شكلته. مش هينفع ادخله الفرن بالشكل دوت، لان لو دخل الفرن بالشكل دوت هيطلع متطبق ومش لطيف. ولازم طبعا يكون هاش تاني شوية او اختمر مرة كمان، علشان لما يدخل الفرن يبدأ يهيش اكتر بالبيكنج باودر والخميرة بتاعته، ويبدأ يبقى منفوش من جوه مش مطبق ومعجن ووحش. هنسيبه نص ساعة، نغطيه بس ونسيبه نص ساعة كمان. وبعد كده هحمل فرن على درجة حرارة 180، هحطه في الرف الوسطاني. هياخد مني بالظبط حوالي 15 دقيقة او حسب طبعا كل فرن فينا ما هتاخد اللون الذهبي من تحت ومن فوق. وبعد كده لما يستوي الكحك هرجع لكم. رجعت لكم تاني بعد ما سوينا الكحك وطلعناه من الفرن خلاص، وبدأ يهدأ اهو برد خالص. وبدأت كمان اعبيه في العلب البلاستيك بتاعتي. انا بعبي الكحك بتاعي في العلب دي، بيكون طبعا هو محفوظ بالشكل ده بشكل تمام، بعيد عن اي تيارات هواء، وبعيد طبعا عن اي رطوبة، وكمان نظيف ومضمون لينا ولولادنا. الكحك زي ما انتم شايفين بيكون طبعا ده لونه من فوق اللون الذهبي الخفيف ده الحلو ده، ولونه كمان من تحت بالشكل دوت. الكحك بتاعنا زي ما انتم شايفين ما شاء الله عليه دايب دوب ومستوي من جوه حلو ومن بره حلو. لو احنا عملناه كده ما شاء الله ولا الغريبه، الله اكبر عليه ما شاء الله. قلت لكم الكحك بكل تفاصيله، قلت لكم امتى نعجن وامتى ما نعجنش، حددنا كميه السمنه الكافيه للكحك للكيلو، وحددنا كمان كميه الحليب او الماده السائله للكيلو. وزي ما قلت لكم برضك اراجع الحته دي ان احنا امتى نعجن في الكحك وامتى نلم بس بايدينا لما نضيف الحليب. قلت لكم الكحك بكل تفاصيله القديمه، وطبعا تكاته ازاي الكحك بتاعنا يطلع ناعم، وازاي الكحك بتاعنا ما يبص، نسويه ازاي، ونفتح عليه الفرن امتى. دي كانت وصفتنا النهارده. يا رب كل سنه وانتم طيبين وعيد مبارك عليكم ورمضان كريم. لو عجبتكم الوصفه اعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من